انت ابني ولا السان. اذا انا هسه متت انت ترتاح؟ اتواصل. واقول هذول المتسببين بمقتلي. اتواصل وياهم وانا بخدمتك. انا راح اصور هسه فيديو وراح اقول انا راح انتحر، راح اخنق نفسي من الطابق. لا تسوين هيك شيء، مو صحيح. الحقاني. عادي. الحلقة ضدي مفبركه. بس اسمعيني، لا تسوين هاي لا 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 لا. التصرفات، نصيحة. لحظة لحظه، من فضلك انت، من ما فضلك في انت. بس اسمعيني. انا راح اصور فيديو. صوري فيديوهات، هاي الاشياء ما تفيدك، خابريهم يا بنت الحلال واحكي وياهم وانا بخدمتك. اخابرهم، بس انا دا اطلب منك إيه. هذا خلاص. الرجاء. اني قضية تهدديني بهذه الاشياء ما تاكل وياي، جاي احكي وياك. لا لا، انا راح اصور فيديو بأدب وراح اقول واحترام. فبركوا حلقة لا علي. لا تستعجلين، بس اسمعي، لا تستعجلين، لا تعالجين الخطأ بالخطأ. انتحر واموت نفسي. لا تعالجين. تتحملون انت تظل هاي طول عمرك تحاسبك عزيزتي الدنيا كلها لا تحاسبك تعالجين عليها. الخطأ بالخطأ، اسمعيني. لا لا. تسمعين من عندي ولا لا؟ لا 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 لا.